السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس؟ ما لاباس؟ المهم تبعوا معايا هاد الوصفه هادي. كيما دابا البرد وكاينه بزاف ديال الناس كيتشكاو من البرد والرواح، لا من الكبير ولا من الصغير. المهم جبت الوصفه ديال الكبارين والصغارين، وهاد الوصفه هادي مزيونه بزاف على حسب البرد اللي عندنا. الثومه، ها هي عندنا الثومه الحمراء، كنقشروها. ها هي فين هي، ها هي قشرناها وحيدنا وقسمناها في وسط النص، وحيدنا لها القلب ديال القلب اللي كيكون في وسط الثومه، حيدناه. هانتوما حيدنا القلب، هانتوما حيدنا القلب ديال الثومه، وكنحطوها هنايا، وكنزيدوها هاد الكاس ديال الزيت البلديه، وكنكبوها هنايا. كنخليوها في الحمام مريم. هنايا في الحمام مريم كيطبخ. هانتوما انا درت الماء طايب وخليت، كان كيطبخ قبل غلات باش ما ديش ليا الوقت، على حسب باش الفيديو ما يجيش طويل، باش المشاهدين ديالي باش كلهم يستافدوا وكلهم يشوفوا الفيديو كامل باش ما يجيهمش طويل. المهم عندنا عاوتاني، ها هي الكاسرونه، عندنا عاوتاني عند كاز الحليب، وعندنا اللويزه. هذه الوصفه ديال العيال الصغار. المهم ديال الثومه انا باقا ما كملتش عليها، هيا نكمل لكم، نخلي بعدا هاد الوصفه حتى هي تغلى باش نهضر لكم على كل شيء. عندنا كاز الحليب، هانتوما خليناه كيغلى مزيان، وعندنا هاد اللويزه اللي مزيانه العيال الصغار وحتى الكبار، مزيانه بزاف. المهم كنشبروا حنا هاد الثومه هادي، كنشبروا هاد الثومه هادي. ها هي هادي غلات بحال هكا، ها هي كتغلى، كتخليوها حتى تدفى مزيان. ملي كتغلى مزيان، ملي كتغلى كتصفيوها وكتكبوها في واحد القريعه، ديال الدجاج، وكتخليوها بحال السيرو من الصباح للصباح. كتشربي كوتشاره على الصباح، كوتشاره الزيت البلديه اللي كانت طبخت معاها هي والثومه، والثومه ما كتبقاش فيها، عي ملي كتطبخ وكتسالي كتحيديها وكتخلي عي الزيت بوحديتو، وكتشربي ديك الزويته بلديه من الصباح للصباح اللي طبخناها هي والثومه. علاش ملي كتشربيها في الصباح وما تزيديش تشربيها، شربيها من الصبح للصباح. علاش؟ حيت عتفطري عليها، عتغدي عليها، عتعشي عليها، تعملي عليها ميريندا، عتقيلي النهار كامل كتاكلي عليها. احسن ما تشربيهاش في الليل او لا مور الماء، لا خصنا نشربوها قبل الماكله عاد ناكلوا عليها، عنقيلوا النهار كامل كناكلوا عليها باش المعده ديالنا كتعمر، باش هذيك الثومه باش ما تضرناش في المعده ديالنا. وهكا كيحدد الثومه ديالنا وهاد الزيت البلديه ديالنا كتحيدنا البرد، وكتحيدنا الرواح، وكتحيدنا الكحبه، وكتحيدنا ديك الريح اللي كيكون معمر عندنا في الصدر. وبحال دابا البرد وكل شيء كيتشكى من هذا البرد، وهاد الزويته هذه وهاد الثومه هذه. وكتعرفوا الثومه حيت حاره، والثومه راه مزيانه بزاف، مزيانه للشعر، كتنبت الشعر،
مزيانه لكل شيء. وهذه بحال اللي غنقولوا بحال الدواء ديالنا. المهم هذه كي كتكون عندنا بحال خرابي في القرعه ديالنا، كنشربوها مره في النهار من الصباح للصباح. المهم كتحيد وعاد خاصكم تديروها 7 ايام 7 ايام، والله يشافي كل مريض. المهم عندنا الوصفه الاخرى ديال العيال الصغار. ها غلينا هاد الكاس الحليب، ها هو مغلي. كنشبرو واحد 3 العريشات او 4 ديال اللويزه بحال هكا، وكنديروها مع الحليب ديالنا. ما كنطبخوهاش حتى كنغليو الحليب ديالنا، عاد كنديرو هاد اللويزه ديالنا هادي وكنخليوها تطلق هكا. ملي كتطلق هاد اللويزه كنخليوها بما طلقت وبما برد هاد الحليب ديالنا، كنشبروه وكنصفيوه وكنعطيوه للدري ديالنا اولا الدريه العواول ديالنا صغارين اللي كيكون صدرهم عامر بالريح وكيكونوا بحال غنقولوا مخنوقين بالرواح. وهذا كتشربيه له حتى كيجي نعس. ملي كيجي نعس في العشيه هذه كتشربيها له. هذه العكس على ديال الكبارين في الصباح، وهادو العيال الصغار في العشيه كتشربيها له في العشيه وكتنعسيه. وتا هي كديريها له 7 ايام. هاد اللويزه وهاد الحليب هكا دافي راه حطله بطله هي. وهاد الزويته ديالنا هذه ها هي غلات. ها هي غلات صافي. دابا طابت. غنحيدوها من العافيه باش نديروها في القرعه ديالنا. ها هي فين هي. نخليوها بحال هكا طلوق. ها الكاس ديال اللويزه. ها الكاس ديال اللويزه. وهز السيرو ديالنا ديال الثومه مع الزيت البلديه اللي كتشربي بحال هكا كوتشاره صغيره من الصباح للصباح. كنقولها ونعاودها. وهاد الثومه خليها عطلق شويه، وهذه كتحيديها وكتكبيها في رضومه صغيره. هاد الزيت هذا ديالنا كتكبويه هنا بحال هكا. كتكبويه هنايا الزيت اللي طبخنا مع الثومه. كنعملوه هنا في واحد القرعه بحال اللي غنقولوا خرابي السيرو ديالنا. كنبقاو نشربوه من الصباح للصباح كوتشاره، اولا بغيتو تشبروا عاوتاني زويته ودهنوها على الصدر ديالكم بحال هكا. كتسخنوه شويه، كتسخنوه وكتبقاو تدهنوه على الصدر ديالكم بحال هكا. كتعملوا له بحال هكا كدهنوه على الصدر بحال هكا. راه حاطله بطله. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الوصفه ديال الدراري الصغار وديال الناس الكبارين. كيبا دابا هذا البرد هذا وكلشي مروح كلشي مريض، وقلبت لكم على هذه الوصفه وراها مجربه عليها باش بغيت نقدمها للمشاهدين ديالي. وكنتمنى هاد المشاهدين ديالي اللي مريض الله يشافيه وتعجبهم هاد الوصفه وتشافيهم. ولا عجبكم الفيديو عملوا لي اللايك واشتراك وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم مع عائلتكم مع احبابكم باش كل شيء يستافد. المهم
بسلام عليكم، وشكرا على التتبيع ديالكم، وعلى الثقه اللي كتثيقوا فيا، وكنشكركم كاملين بكم خارج وداخل المغرب، والسلام عليكم.